عملية التحنيط في مصر القديمة كانت قاصرة على الملوك والوزراء والكهنة والأثرياء فقط. فأما عامة الشعب فكان عليه صعب جدا تحنيط أجساد أمواتهم عشان التكلفة عالية جدا. عمليات التحنيط كالآتي: بعد أن يموت الملك يتم نقل جثمانه من قصره في البر الشرقي لمعبد الوادي في البر الغربي تمهيدا لبدء عملية التحنيط. قبل عملية التحنيط بيتم غسل الجسم كله بمية النيل ونبيذ النخيل. إزالة الأعضاء الداخلية: يتم إدخال قضيب من فتحة الأنف إلى الجمجمة لتكسير الدماغ حتى يتمكن من استنزاف الأنف. بعد كده بيسحبوا المخ بأنبوبة برضو من فتحة الأنف وبيسحبوا بيه المخ كله. بعد كده بيتم إزالة الأعضاء الداخلية. يتم عمل شق صغير بالجانب الأيسر، ويتم إزالة الكبد والرئتين والأمعاء والمعدة. بعد كده بيتم غسلهم وبيتعبوا في حاجة اسمها النطرون قبل وضعهم في برطمان المظلة، وما يطلعش القلب، يفضل زي ما هو، لأن القلب ده هو مصدر العاطفة والروح والشخصية. وبعد كده بيتم حقن البطن والصدر من عن طريق الشرج بمواد النطرون والراتنج ولفائف الكتان المشبع بالعطور وزيوت الصنوبر لقتل أي بكتيريا داخل الجسم أو داخل البطن. ثم يتم وضع الملح الراتنج على الجثمان من جوه ومن بره لامتصاص أي سوائل داخل جسم الموميا علشان ما تحييش أي بكتيريا أو ميكروبات. السائل ده ممكن يؤدي للحاجات دي يعني. ووضع مادة الراتنج على الموميا علشان تقفل أي مسام في الجسم، وحماية الموميا حتى لو تعرضت لعوامل التعرية أو الماء. عارفين شمع العسل اللي هو بيبقى جوه البرطمان ده؟ هو ده بيتحط في الفم والأذن والعين وفي شق البطن. حط لهم مستحضرات التجميل على الشفتين والخدود. لف الموميا بمئات أمتار الكتان المدهونة بالراتنج، ويتم تلوينها بأكسيد الحديد الأحمر. وبين كل لفة والتانية يحطوا شمع العسل كمادة صمغية لا بتلزق يعني. بعد كده بيتم عملية فتح الفم عن طريق أداة خشبية من أجل عودة الروح من جديد للجسد المتوفي. واللي كان بيقوم بهذا الطقس ابن الملك أو الملك اللي هيتولى الحكم بعده. وبعد كده الخطوة الأخيرة: اصطحاب جسد المتوفي للمعبد الجنائزي لإقامة طقوس الصلاة عليه والاستعداد لدفنه في مثواها الأخير. وكانت عملية التحنيط دي تستمر ل70 يوم. أما عن الأحشاء اللي كانت بتخرج من الموميا كانت بتوضع في أواني خاصة بها، وهي أواني عرفت باسم الأواني الكانوبية، وترسم عليه شكل الموميا. كان يوضع كل عضو من أعضاء الجسم في إناء على حدة. وقبل ما يحطوا الأعضاء دي في الأواني كان بيتم غسلها. في حاجة أنا نسيت أقولها لكم مهمة جدا برضو: قبل ما يلفوا الكتان ويحطوا النطرون والحاجات دي كلها بيغسلوا الموميا كلها من مية النيل والزيوت والعطور علشان البشرة تكون مرنة. بعد كده يشيلوا النطرون من الجسم ويحطوا في جسم الموميا دي نشارة خشب وكتان علشان أكنه يعني اللي هو يكون على قيد الحياة. نيجي بقى اللف الكتان بيلفوه ازاي؟ أول حاجة بيغلف الرأس وبعد كده الرقبة من شرائح الكتان، بعد كده الأصابع، بعد كده الدراعات والرجول، وده بشكل منفصل قبل ربطهم ببعض زي كده اللي هم في الآخر هيبقوا كده. بعد كده يقرأ الكاهن التعويذة بصوت عالي بينما يتم تغليف الجسم من أجل التخلص من الأرواح الشريرة، علشان هي معرضة للهجمات من الأرواح الشريرة، للهجمات المحتملة من هذه الأرواح التي ترغب في السيطرة على الجسم قبل كا. غالبا يرتدي قناع أنوبيس الإله المرتبط بعملية التحنيط والآخرة. هكذا نجد التعويذة مصحوبة من العديد من الصلوات والعزائم من أجل الآلهة والميت نفسه. أنت تعيش مرة أخرى إلى الأبد. ها أنت ذات مرة أخرى في الأبدية
أمام أوزوريس وأنوبيس وتحوت وماعت